كرمهان اللي عارفه يبعث لنا تعليق عليه انه اللي عارف الكرمهان، انه نقول له سليمانيه، اريد احكي له اياها سليمانيه. يقطعونه ويسوونه يحطونه بمواد الارجلين والبرسمين والحمية، والمسباح غالي جدا، يتجاوز حوالي 50 دولار سعره. وهذا المسباح كمان لون برتقالي يطلع لون الشبدي، اللون الحلو. قرأت والله شوية، المسباح ذات حلو حيل. هذا المسباح شوف شوف، حلو حيل حيل. صور لنا والله على اذنك. هذا كرمهان، وهذا مسباح من دم العبد، مصنوع من الفورميسيكي والأرسني، مسباح ذات غالي اسمه دب العبد. وهذا كمان مسباح سعرا ذات سعره جيد جدا، أبيض مع بني، وسعره يعني لا يتجاوز 10 دولار، وحلو يعني كتير يعني. وأي مسباح يصير معكم خبرونا على التعليقات. هذا أنواع المسابيح، وإحنا إن شاء الله ينال إعجابكم، ونرجو منكم دعم هذه القناة، ونرجو منكم الصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.